سلام، صباح الخير. واه صباح البرد اليوم. عندنا meeting اليوم دابا مع واحد ال client، كنتسناه يجي. واحد lesson زوينة خاصك ديرها ديما في ال meetings ديالك، واحد القاعدة اساسية: قبل الوقت. الا وصلتي قبل الوقت راك في الوقت، الا وصلتي في الوقت راك معطل، وإلا وصلتي معطل فراك درتي واحد الحاجة اللي ميمكنش تسامح معاك فيها. donc ديما حاول توصل قبل من الوقت، حاول توصل قبل من ال client ديالك، قبل من الناس اللي معاك في ال meeting، ويكون خير ان شاء الله. نتمناو يكون خير، نخرجوا بشي résultat اللي زوينة في هذا ال meeting اليوم. I'm so excited، I'm so motivated الصراحة، وما يكون غير الخير ان شاء الله. كنتسناو دابا السيد اللي دايرين معاه. بغيت نصور لكم الصراحة، ما كان ما يتصور actually. بين ما كنتسنى السيد اللي عندي مع ال meeting غنهضر معكم شوية. دير واحد الجلسة مع راسك وتفكر راسك واحد 5 سنين قبل، دوك ال goals، داكشي اللي كنتي كتحلم به في هذاك الوقت. شحال ما كان في عمرك وشحال ما كان في عمرك في هذاك الوقت، غتفكر راسك قبل واحد 5 سنين، قبل 5 سنين باش كنتي كتحلم، ورجع من هذيك الفلاش باك وشوف راسك انت دابا اليوم. Hello everyone again. Donc مشينا we closed that deal. Donc مشينا كلوزينا ال deal، ربحنا الصفقة. أحسن حاجة في العالم هي أنك تنوض الصباح تخرج دير meet ديالك وتربح affaire قبل ما تفطر. كتمشي كتفطر وانت مرتاح à l'aise. الحمد لله بدينا النهار بواحد الشكل زوين. I'm thankful الحمد لله. مازال عندنا meetings وحدين اخرين اليوم. هاد الايام شوية chargé، مازال كاين خدمة. اليوم باقي عندي I guess 2 meetings اخرين، واحد الثالث باقي ما تكونفيرما، donc يقدر يجيني في اي وقت، خصني نكون موجد راسي. I guess هادشي اللي كاين. See ya. السلام. هذا النهار الثاني ما حطيتش البارح الصور داكشي كامل، درت بزاف ديال ال meetings تقريبا 5 تقريبا بحال هكاك، donc كنت مشغول معاهم. يلا بديت نسالي داكشي. اليوم ان شاء الله عندنا un tournage، غنصورو un vidéo، غنصورو عاوتاني تصاور. كرا شحال هادي بدينا. سير شوف انا غنجر الكاميرا تنزر وقيلا ما كنتش نديرهم بجوج بجوج. سير مع نجر الكاميرا صافي سير مع الجرة مع سير 3 2 1. سير مع 3 2 1. Paraît que le pouvoir s'achète.